السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اختي العزيزة، اخويا العزيز، مرحبا بكم في قناتي. إلا كنتوا كتعانيوا من السعال وألم في الصدر وضيق في التنفس وارتفاع في درجة الحرارة والصداع، فما عليكم إلا أنكم تناولوا هذا المشروب العجيب. مشروب سحري، مشروب كيعالج هادشي اللي ذكرت في الأول. كنتوا أول مرة غتشوفوا قناتي، مرحبا بكم. وما تنساوش البارطاج للخوت إلا عجبكم الفيديو، واللايك بطبيعة الحال. وجزاكم الله كل خير، وكملوا الفيديو. مرحبا بكم. في البداية اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. غادي نحتاج في هذه الوصفة إلى القرنفل أو ما يسمى بالمسمار. القرنفل فهو يقوي جهاز المناعة ويمنع من انتشار العدوى. ناخذ كمية، أنا خديت هنا ملعقة كبيرة من القرنفل. نقيه مزيان وغدا نطحنه جيدا. القرنفل خصو يتطحن مزيان خواتاتي. من بعد ما حصلت على مسحوق القرنفل مطحون جيدا، هنا البنات انا ما غاديش نحتاج كميه كبيره، فقط كميه صغيره بزاف. الا كنتو اللي كيعاني من ضغط ارتفاع الدم، راس معلقه فقط تكفي. اللي ما كيعانيش من ارتفاع ضغط الدم، ربع ملعقه صغيره. انا هنايا غنحتاج فقط راس معلقه صغيره، فهاد الكميه تكفيني. ما تبقى غادي نوضعو في قنينه زجاجيه ونحتفظ به. غنوضعو في داخل كوب زجاجي، غادا نضيف عليه الماء مغلي جيدا كما كتلاحظوا، كميه قليله فقط. مشروب سحري عجيب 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 عجيب. من بعد خوتي غادا نضيف هنايا عصير نصف ليمونه، او ما يسمى عندنا احنا المغاربه بالحامض او القارص. فقط عصير نصف الليمونه غادا نضيفه على المشروب. فالليمون هو مطهر للجهاز التنفسي، الحلق والرئتين. يشرب كأس من هذا المشروب يوميا إذا كانت لديكم الأعراض التي ذكرتها سابقا: السعال وألم في الصدر وضيق في التنفس وارتفاع في درجة الحرارة والصداع. يشرب كأس يوميا، والاستمرارية في شربه حتى تختفي جميع الأعراض. هذا المشروب سوف يساعدك أيضا على استعادة حاسة الشم والتذوق بسرعة كبيرة، فهو يقوي جهاز المناعة لديك لمحاربة جميع الأمراض والفيروسات. فلقد جربت هذا المشروب شخصيا وقد كانت النتائج فعالة للغاية. جربوه وانشروا الفيديو لكي تعم الفائدة على الجميع. وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة والمشاركة مع جميع الأصدقاء والأحبة. وجزاكم الله كل خير، وإلى فيديو قادم إن شاء الله. أحبكم في الله إخوتي.